اذا بتحبوها رح وزع جوائز، تكرموا لجيراني بس القريبين مني اللي ما بيبعدوا عني اكثر من 20 كيلومتر. كاني انا طالعه كثير بيضة هيك صفرة صرت الشامية. ايوه شوفوا شوفوا محمد كيف عم يقول انا اكلت كوسة، وزعت له، كان عم يكبس كثير لانه اعطيته جائزة. ما تكذبوني حبيباتي، المظهر العام مهم يا عمري. بدكم تستوعبوا شغله انه live ي مليء بالتساتس والحيايا، فانتم بدكم تعززوا لي، okay؟ ما بدكم تعطوا علي مشان ما هلا ها. ولا الشعير حربي. شباب تكبيس مع بعض. ما بتحب التدخين؟ جعل عمرك ما حبيته، جعل عمرك ما حبيته. المتفاعلين، الجوائز للمتفاعلين حبيباتي. اما اذا بدكم تكونوا عندكم ارتخاء وصافين جائزتكم كف، اما اذا ما في ارتخاء في جوائز. تكبيس مع بعض يا حلوين، بدنا نكبس سوا. طب شو بعمل يا ابو سليمان؟ متعوده عملوا له mute للي عم يكرر. لو ما انت معي حبيبتي ولا لشعي حبيبي. الاكل احترق، ما بلشنا لسه بالاكل، عم بسلق الدجاج بس هلا. اللي شو بدك من ان شاء الله بتنقطعوا بالصحراء وما بتلاقوا نقطة مي تشربوها. ببيتها يا كابتن، ما لنا ساكنين سوا انا وياها، هي تحتي بالطابق اللي تحت. استنوا بدي انا لازم نعمل حركة، ما في حدا من المشرفين ابدا. ويا غايب ما همي. أعطيك إشراف؟ شو بتعمل إذا أعطيتك إشراف؟ وينه هذا أبو سند؟ حبيباتي خلونا مرتبين وأكابر بالكومنتات. لا عن جد رح تبلكم. عملت له mute انا لابو سند. بكتب عادي الكومنتات حكي كثير، يعني في moderator المفروض. يلا let's go يا عمري، let's go. ودربي خضرا. يا حلوين تكبيس مع بعض، بدي اشتراك القلب اللي مو عم.